انتو شنو تريدون هسه؟ تريدون ابيع العراق؟ تريدون اخون قضيتي؟ خذوني على المشنقة اشرف لي. قالها صدام. ماذا تعرضون علي؟ هل تريدون أن أبيع بلدي أو أن أخون قضيتي؟ هل تريدون أن أوافق وأنا أسير على ما رفضته وأنا رئيس؟ كلمات كان صدام يرد بها على كل العروض التي تلقاها لينجو من حكم الإعدام ويخرج في المقابل من العراق. نعم، فالغرب ما زالوا يقدمون له العروض حتى آخر لحظة قبل إعدامه، لكن جواب صدام معلوم. أنا لم أخف من الإعدام وأنا طالب في الثانوية، ولم أخف وأنا قائد للعراق لأكثر من عقدين. فما الذي عرض على صدام؟ ومن الذي قدم له العروض؟ ها هو دونالد رامسفيلد وزير الدفاع الأمريكي في عهد جورج بوش الابن يلتقي بالرئيس صدام حسين في سجنه ويعرض عليه جملة من الشروط، من ضمنها ألا يعود إلى الحكم مقابل أن يكون حرا طليقا. فسأله صدام: ما جئت به تطلبه مني الآن هو نفس ما جئت تطلبه مني عام 82 عندما كنت أنت رئيس لجنة الأمن والدفاع في الكونغرس الأمريكي؟ قال: نعم. فقال صدام: رفضت ذلك الأمر في عام 82 وأنا رئيس، وها أنا أرفضه الآن وأنا أسير. وهنا يتذكر البعض مقولة صدام الشهيرة: إذا خانتك قيم المبادئ فتذكر قيم الرجولة. المحامية العراقية بشرى خليل تقول في لقاء تلفزيوني على شاشة روسيا اليوم: أعلم أنه تم الحديث مع صدام على إيقاف المقاومة وقبول العرض الأمريكي بالرحيل إلى قطر، إلا أنه وبسابق معرفتي بصدام سيخرج من السجن إلى المشنقة فقط، حيث أنه يرفض الاغتيال السياسي أو أن يعيش متخاذلا. وتابعت: في رأيي إن الهدف كان إنهاء وجود صدام من على وجه الأرض، وأن سيناريو الربيع العربي لم يكن ليحدث في حال وجود صدام، وإنه كان يدافع عن وطنه وليس عن وظيفة رئيس الجمهورية. أما رئيس الوزراء العراقي نور المالكي فكان يعلم أنه قد تم عرض التنحي على صدام قبل الغزو مقابل أن يتولى قصي ابنه مقاليد الحكم مكانه، وصدام رفض التهاون كالعادة. لذلك فقد تم تسريع حكم الإعدام من طرف المالكي حتى لا يتلقى المساعدة ويهرب من السجن. صدام الذي كان خلوقا مع سجانيه مبتسما معهم، وكان يطعم الطيور عند خروجه من الزنزانة بما تبقى من أكله ويسقي زرع حديقة سجن، كان يشرب القهوة مع التدخين ليبقي ضغطه منخفضا. لكن في المحكمة لم يكن له من خيار، وتغير القضاة 3 مرات بعد رفض صدام لشرعيتهم، وبعد أن ألجمهم رموا الرايات البيضاء أمام زئير الأسد في قفصه. ومع ذلك وقف صدام شامخا صلبا في المحكمة وهادئا يتكلم عند اللزوم. أصدرت المحكمة حكما بإعدامه شنقا. حاول صدام تحويل الإعدام من الشنق إلى الإطلاق بالرصاص كما يموت الجنود دفاعا عن أوطانهم، فرفضت المحكمة. وعند تنفيذ حكم الإعدام في يوم عيد الأضحى وفي وقت الفجر طلب صدام معطفه كي لا يشعر بالبرد ويظن الناس أنه خائف. وقف مبتسما أمام حبل المشنقة قائلا لمن حوله: هذه للرجال، ويقصد المشنقة. صدام لم يفاوض لإطلاق سراحه، وإنما ليموت كالأبطال، ولا يليق بالبطل أن يخاف. وهناك انتهت حياته، لكن لم تنتهي قصته وبطولاته.